قسما بالله اكبر غلط البنية تسوق سيارة وهي مكانها المطبخ. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. قلبي، شنو رايك بالبنيه اللي يسوق سيارة؟ هواي بنات جاي نشوفهم يصعدن سيارات ويسوقن، طبيعي الوضع؟ والله هي الصراحة يعني ثقافة او تطور شيء حلو، بس انا عندي رسالة واحدة اريد اوصلها. شنو الرساله؟ وصلها، قدامك الكاميرا. خويا، البنات اللي يسوقن سيارة مكانهن المطبخ مو مال الشارع. ليش؟ بالعكس، يعني هم الهن حريه، واكو موظفات يصعدن سيارات ويسوقنها، كلش طبيعي الوضع. ليش يعني مكانها المطبخ؟ خويا، من الاخير اذيه على الشارع وما يعرفن يسوقن. بالمقابل اكو هواي شباب يعني جاي يسوون حوادث وما يعرفون يسوقون، ليش يعني بس البنية ما تعرف؟ قسما بالله اكبر غلط البنية تسوق سيارة وهي مكانها المطبخ. والله الصراحة ظلمتهن وراح يهاجمنك، يعني ما اعرف ليش هيج ضد البنية اللي يسوق سياره. لان صار وياي حادث ودعمتني واحدة من عندهن وشردت، ومشكوره ذمتها وذمه والديها. والله ما ادري بعد. انا اوجه السؤال للمتابعين، شو رايكم البنية تسوق سياره؟ والبنات اللي يسوقن عمي جاوبنا.